خير. السلام عليكم يا جماعة الخير، معكم عادل من قناة Infinite Game، واليوم رجعنا لكم بلعبة Raji An Innocent Epic. يا جماعة الخير، لحد الحين يا جماعة الخير انا مستمتع في هذه اللعبة، لحد الحين انا مستمتع في هذه اللعبة، واللعبة الصراحة كانت ممتعة في الفيديوهات السابقة، فعسى المتعة تزداد في هذه الحلقة يا جماعة. فاللي ما شاف الفيديو السابق يضغط هنا على اساس ما يفوتك الحلقات الماضية وش اللي صار بالضبط في هذه اللعبة. انزين، فخلونا ننطق كلام ومشاهدة ممتعة للجميع. طيب يا جماعة الخير، في الفيديو السابق وصلنا في هذا المكان يا اخوان، يلا خلونا ننزل ننزل تحت هنا ونشوف اذا وش فيه. Okay انزين، اتوقع الطريق يا جماعة بيكون من هنا، الطريق راح يكون من هذا المكان يا اخوان، فخلونا نتحرك. احس اني فيني حماس يا جماعة اليوم، فيني حماس اريد العب. Okay قاعد احاول اتذكر كيف وش تضرب. انزين قاعد احاول اتذكر وش تضرب. وش هذاك؟ قولوا هذا، قولوا هناك موجود يا جماعة. قولوا I'm coming، قولوا انتظرني شوية بس، انا الحين جاي والله العظيم، بس والله ما اخليهم يشلوه، انتظروا انا جاي. شكلوا انتم ما شايفين الشعر اللي انا رابطنا. Okay يا قلت لكم يا بيك، ايه لا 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 بيكاتشو وذاك ابو مطرقة، لا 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 ما يصير كذا يا حبايبي، ما يصير والله العظيم يصفعني. اقول لك لا تصفع، اقول لك لا تصفع. لحظة لحظة، كأنك انا ابو مطرق، كأنك شايفنك قاعد تضرب من ورا، شايفنك انا والله العظيم انت تموت، انت ميت، انت ميت. لا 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 لحظة لحظة يا حبيبي، لحظة خليني اقتل هذيلا. كان ينتظرني والله، حقيقة كان ينتظرني يا حبيبي. انت وش فيك؟ وش فيك؟ ليش انت وش فيك؟ صداع صداع؟ لحظة لحظة، لا هدي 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 هدي، مالك قاعد امزح معاك انا، قاعد امزح. ليش تضرب؟ قاعد امزح معاك، قاعد امزح معاك. كيف تموت؟ اوه طحت تحت، ما مشكلة ما مشكلة، عسى تطيح مرة ثانية. Okay انزين، وش هذا built by the humans؟ يا عزيزي لا توترني، لا توترني الحين. شكل وش هنا؟ في شيء؟ في حاجة يا جماعة، في حاجة، أكيد في حاجة. في من هذاك يا اخوان؟ من هذا؟ هذا اللي بيزوع لكن متطور يا اخوان، صار برتقالي ولا ايش هذا؟ احمر هذا، ايه متطور يا جماعة والله. لحظة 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 يا عزيزي، تعال تعال تعال، انا عارف ادبك، تعال ابلع. لا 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 يا حبيبي، هذا بيكاتشو والله العظيم يا اخوان يشوط. ابلع ابلع كذا، انزين انت تعال، يبالك اشوطك لك شوية على اساس ما تتحرك، انزين وتموت. اقول لك يا زوع، لا قزوع. ايوه قلت لك تتمرن، الكرش بعده موجود. وش هذا يا جماعة؟ Okay okay okay، اتوقع حصلنا ذاك اللي هو طبعا اللي حل تطوير القوى الخارقة يا اخوان. انزين الحين الطريق اتوقع راح يكون من هنا يا جماعة. ايوه فلازم نلحق ذاك اسمه العرب يا اخوان اللي في قولوا. انزين Okay هنا جنبو. انزين وبعدين وين ننزل؟ ننزل تحت هنا صح ولا وين؟ لا لا هناك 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 الطريق يا حبيبي، هناك. والله العظيم يا جماعة انا ضغطت يا اخي، ضغطت اسمه X ما صار، لكن يلا يلا اقحم. Okay ذيك الساعة والله انا ضغطت X لكن ما استجاب، يعني ما في صار. ايوه انا ما جالس يعني اقول الصراحة يا جماعة، ما استجاب يعني. Okay فصدقوني. انزين Okay تغيرت الموسيقى يا اخوان، صار موسيقى هيجي شيء جيتار في الموضوع. انزين Okay يا اخوان والله العظيم، شوف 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 المنظر يا ساتر. هذا اللعب يا اخوان يعني في ال graphics وفي المناظر مرة هيك، يعني يخليك تريد تلعب. فهمت علي صح؟ جميل جدا اللعب صراحة، جميل جدا. Okay وش اسوي ذا؟ وش اسوي له؟ Okay ادفر ادفر ادفر، كيف انت بتقدر تسحبي هذا؟ ولا قادر تسحب. هذه راجي طلعت ما شوية يا جماعة. ايش من قوة فيش انت؟ لا يا حبيبي، ما كنت ما قصدي كذاك يعني يصير. يا جماعة كل شيء قاعد ينهار المكان، ينهار يا اخوان، ينهار المكان. ايوه اقحم اقحم، ايوه بالضبط، سريع سريع، خليه سريع، مش راجي. Okay انزين، ننزل تحت هنا. Okay down down we go. Okay تو وش هنا؟ وش هذا؟ Okay وش نسوي هنا؟ هل راح مارفل؟ حصلنا سلاح ثاني يا اخوان، وليش؟ اتوقع سلاح ثاني يا جماعة هذا. ايوه ايوه هذا ما اسمه سهم يا جماعة. I am surprised, Lord Vishnu. Okay It was a mighty gift. The scales هذا القوس يا اخوان، قوس. must they not? شوفوا شكل القوس كيف ممتاز جدا بصراحة. يلا اريد اقربه، اريد اقربه. هاتوا لل الوحوش. باغي اقربه. ايوه بالضبط كذا. تدريب تدريب يا جماعة. هذا غير، هذا قوس غريب يا جماعة. هذا لحظات. هذا كنا style قصف يا جماعة. وعندك السهم العادي يا اخوان، وعندك سهم العادي. Okay okay كيف فهمت. وعندك اللي هو هذا الضربة الخاصة يا اخوان. تضغط مثلث، انزين هي تتشقلب به وتضرب بالقوس. Okay لا لا لحظة لحظة، ايوه ابلع ابلع كذا كذا يا عزيزي. والله ممتاز يا اخوان، السهم ممتاز، عجبني اكثر عن الرمح. لحظة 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 يا حبيبي، لحظة، انت ما شاف وش انا عندي. انا عندي سهم. ابلع ابلع يا حبيبي كذا. الله الله، في الراس مرة، في الصلعة. Okay okay. أوه يا ساتر، انا وش سويت؟ هذا ايش معناته يا اخوان؟ لا لحظة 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 لحظة. Okay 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 فهمت. يعني اتوقع ان راح نواجه اعداء بيكونوا فوق هنا بالضبط. ممتاز يا اخوان، ممتاز ممتاز. ولكن هذاك ما يخليني ترى. ابلع. لحظات، انا بجيك انت. خلينا نخلص عليهم هذول اول شيء. ايوه ابلع ابلع ثلاث اسهم. كيف ما مات؟ كيف ما مات هذا؟ يا عزيزي لحظة، خليني الزريبة. هذا كيف شوط؟ ايوه كذا بس، كذا كذا يبالم، كذا يبالم يا اخوان، يبالم هذه الحركة بس. انزين تعال انت، هذا لازم ننزل له قصف يا جماعة. ايوه ننزل له كذا قصف. لحظة يا زبالة، لا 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 تضرب. ايوه كذا. ايش رايك؟ ايش رايك بالقصف؟ انت جيت مرة ثانية. Okay هذا يا اخوان بيقتلني هذا، يا اخوان بموت والله، انا بموت. بقلي اسمه ذاك، ما بقلي شيء. هذا ما اسمه، هذا غير يا اخوان، هذا غير متطور. هذا ابو مطرقه متطور، لكن ما نفس العادي. شوف حتى ال health ماله برتقالي والاصفر هذا. Okay لحظة لحظة، والله اذا قتلتني بتشوف. انا ما عندي health والله، مظلمة. هذا يبال بس اضربه من بعيد يا اخوان. اذا اقترب مني انا بموت، فهمتوا علي صح؟ اذا اقترب مني انا بموت يا جماعة، فويش لازم اضربها من بعيد كذا بس، كذا كذا نقطة ضعف يا اخوان. ايوه كذا نقطة ضعف يا اخوان، ضربوه من بعيد. ممتاز، تعلمنا حركات جديدة يا اخوان. كذا اذا بغيت تغير سلاح. ممتاز ممتاز. Okay فهمت زين. يعني راونا كيف نغير السلاح، لان ما كنت اعرف كيف بصراحة. يا التلفون وش قاعد، ليش قاعد ترن؟ Okay حلو. كذا السالفة يعني. لحظة لحظة شوي، غير سلاح. هذا يباله بذا السلاح اسهل. هذا بيكاتشا يباله انا بموت يا اخوان والله، انا ما عندي health. كيف ما عندي health انا؟ انا خلاص ميت يا اخوان. انا خلاص اذا ضربني اموت. خلاص ماشي هذاك، ماشي امل يا اخوان، انا ميت. لحظة لحظة، ليش ما يتغير سلاح؟ okay يا اخوان، كيف ما اعطوني health؟ لحظة لحظة، في شيء هناك. هذا وش معناته؟ انا على بال بيعطوني health ولا شيء. ولا وش هذا؟ انا قاعد اتخيل ولا ايش؟ هذا وش معناته؟ انا ميت خلاص، ما بقى لي شيء، بقى لي نص health فقط، ربع. خلاص انا ميت يا اخوان. لحظة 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 يا حبيبي، هذا وش في ذا بيكاتشو ما يخليني؟ خليني وحدي. صح انه خليني وحدي. لحظة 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 يا حبيبي، لحظة. هلكني يا اخي، قتلني هذا البيكاتشو، ما خلاني يا اخوان، كله يلحقني. تعال يا زبالة تعال، هذه المرة انت تموت، هذه المرة انت تموت يا حبيبي. ابلع. Okay، سالفة فيها اسمه ذيل. Okay انا عارف كيف ادبك. كيف حالك؟ وش كيف حالك حبيبي؟ شفتوا وش يا اخوان؟ والله العظيم انا بموت. يا ساتر، شو كم واحد يا اخوان؟ شوفوا كم واحد، والله العظيم ما يصير كذا. هذول ابو مطرقه واحد مسالفه. لحظة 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 يا عزيزي، انا يا اخوان يا اخي هذيل اسمه هذول البيكاتشوز، هذول مشاكل يا اخي، ما يخلوك. شوف كيف يلحقوك. اما ذولاك المطرقة ما مشكلة، هذول بطيئين امورهم طيبة، لكن هذول البيكاتشو والله العظيم شوف الازعاج يا اخوان، يجيك باسمه بذيله. Okay هذا لازم اقص ذيله، انا ما اعرف كيف يقصوه لكن بقصة. تعال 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 يا حبيبي تعال، ابلع. ايه هذا وش فيك؟ لحظة لحظة لحظة، هذا فجاة بدا يركض، على بالي انت مقول في وينه؟ هذا ما ماراثون يا حبيبي، هذا ما ماراثون، انت فاهم غلط ترى. لحظة خلينا اشيل هذا، انا ما عرفت ايش فائدته هذا لكن بشله. ايش رايكم بالحركة اللي سويتها؟ ضربت قلاب يا اخوان، قلبته. Okay ابلع، خلاص هذا ميت. باقي خلينا اخلص على ذيل الصغار، ذيل البيكاتشوز، لانه مرة ازعاج يا اخوان. ايوه بقي واحد يا جماعة، باقي واحد. انزل ابلع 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 ابلع. اقول لك يا المطلقة، ايش رايكم؟ انا عندي سلاح جديد، هذا سلاح اي احسن سلاح؟ هل الرمح ولا انا جالس اتكلم تضرب. Okay صح، هذا حل قولوا كما قالت That's for قولوا. Okay انزين، هذا وش انا ما فهمت وش هذا، وش اللي كنا نشيله نحن؟ هل هذا معناته ان نحن كسرنا الحرز ولا ايش؟ ما فهمت يا اخوان، فاللي فاهم يكتب في التعليقات على اساس اعيد افهم حتى انا، لاني صار انا ما فهمت وش بالضبط وش اللي صار هناك. انزين Okay، شيء تدريب ثاني يا اخوان. كيف؟ Okay انزين اضرب. انزين حركة ثانية يا اخوان، حركة ثانية. يا ساتر، شفت الحركة يا اخوان؟ ابلع. تعال تعال تعال، لازم اقرا فيهم هذه الحركة. ايش رايكم؟ يا ساتر والله. شوف يا جماعة. ايوه لا لحظة لحظة، وش فيكم؟ وش فيكم انتم؟ وش فيكم؟ خلوني خلوني ابلع. ايوه خلوني مرة ثانية، اريدكم تخلوني مرة ثانية. هم صدقوا يعني، هم صدقوا، قالوا okay بنخليك لانك طيب. ابلع. Okay خلاص. الصراحة يا جماعة القوس ممتاز جدا، عجبني القوس، حركات القوس ممتازة يا اخوان، ولكن ما حل كل الوحوش يا جماعة. في اعداء يا اخوان يفضل انك تستخدم الرمح اكثر عن السهم، هذا اللي لاحظته. انزل ابلع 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 يا حبيبي، ايوه ابلع. تعال تعال تعال، انا عارف كيف ادبك، انت سوي كذا بس. ايش رايك؟ انشح انشح يا حبيبي انشح. انت تعال خلينا نخلص عليه هذا. كيف تتشوط حبيبي؟ لا لا، بعدك ما شفت شيء، انت بعدك ما شفت شيء. ايوه هذا كبير يا اخوان، هذا اللي ابو يزوع الحين اللي حط عليه. بس انا انت باغي تتحداني. ايوه كذا خلاص، سلم عليهم. اتوقع الطريق كان هنا يا جماعه، اتذكر يقولوا هم يقولوا يعني دخلوا هنا في هذا الباب ولا وين؟ لا، ولكن اكيد نحن ما بندخل من هذا الباب. ما اختار من هنا؟ لا، شكل الطريق بيكون من هنا يا جماعه. نروح الى الطابق العلوي. انزين اتوقع يا عزيزي اكيد بيكون في موجودين هذيلا. لحظه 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 لحظه، لا، ما اقدر اتقدم. كنت بقى اسلم على حركه ال انا ميت يا اخوان، طبقت والله العظيم طبقت، كنت طابق يا اخوان. لحظه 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 لحظه، خلي، ايوه هذا يبالهم، هذا انا هذيلا يبالهم، بس هذا الرمح يا اخوان افضل. حل هذيلا ابو مطرقه يبالهم مسمى الرمح افضل عن اللي هو طبعا القوس. ابلع خلاص. زين وش نسوي هنا؟ وش نسوي؟ This is where they took the cart. يلا يلا. This is where they took the cart. Me in. لا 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 لا، شوت الباب، صار الباب ما راح ينكسر هيجي. وش نسوي الحين؟ هو صح يا حلقات، وش نسوي الحين؟ اتوقع اكيد بيكون في مختصر يا اخوان، ما مختصر يعني شيء طريقه ثانيه ندخل داخل هذا المبنى. هل نروح هنا؟ هذا الصوب؟ ايوه هنا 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 يا جماعه، هنا. لا ولا ما هنا، لا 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 ما هنا. ايه وين هنا يا عزيزي؟ ما هنا ما هنا. شكله You guys with me. يا عزيزي والله انا ما فاضلكم، انا كنت ما فاضي ترى، كنت باغي اتسلق، كنت باغي اتسلق يا حبيبي. ليش وش فيكم انتم كذا؟ لا اللي يقهرك انه يضحكوا هذيل البيكاتشوز. لحظة لحظة خليني اخلص على هذا الصغير. انزين باقي هذا. هذاك وش قاعد يسوي؟ هذاك معاطينا مهمة انه ايش يقصفوا. okay انا عاكف هدفك. ابلع. كيف؟ وش رايك؟ انا اقول لك وش رايك، انت قاس تزوعل لي. تعال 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 حبيبي، انا بعدني ما خلصت، ما خلصت يا حبيبي. ايوه قاعنك انت، لا قاس تشوف، انا قاعنك. ايوه تزوع بعدك. يقول كأنه انت بعدك ما شفت شيء. وش رايك؟ تعال. لا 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 يا ساتر على الضربة. ايش رايك؟ ايش رايك في الضرب؟ يا اخوان انا غيرت رايي، اتوقع الرمح احسن. شكله هنا يا جماعة، هنا نركب صح؟ بالضبط. شكله هنا الطريق بيكون. ايه وش صار ال soundtrack؟ لا يا حبيبي ما لك احمد كذا، انا ما سويت والله شيء. سلامات سلامات راجي. ما لاق احمد، انا ما قحمت والله. انزل، انا كنت باغي انزل. okay لا اتوقع الطريق لكن ما من هنا، بس ناخذ هذا، ناخذ القوة فقط يا اخوان. okay خلينا نطور. بطور ويش اللي بطور يا جماعة؟ هل اطور هذا lightning bolt strike؟ ممتاز. لا لا خلاص okay كذا نكون خلصنا صح؟ ممتاز. زين وين نروح؟ وين نروح الحين يا جماعة؟ وين نروح؟ انا ما اعرف وين اروح. اتوقع هنا بالضبط، هنا حصلنا هذا مرة ثانية. okay هذا ال health يا اخوان، البنفسجي ال health يا جماعة. الكرة البنفسجية ال health ذا. يا ساتر. لحظة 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 لحظة، بغير. لحظة، هذيل شو متطورين يا اخوان، فما يقدر اقترب منهم انا. اذا اقتربت منهم بيقتلوني يا اخوان. فهو ايش لازم تستغل المسافة. كيف تستغل المسافة؟ تستخدم اللي هو طبعا القوس كذا كذا يبانهم. ايوه كذا. ايش رايك؟ ايش رايك؟ ايوه ما يفيدك عاد المطرقة، ما يفيدك. ايوه. ايوه ابلع ابلع. لحظة لحظة لحظة، زعلان انت؟ انت زعلان؟ يقول لي ايوه زعلان وقص يضربني. okay حولتني مرة ثانية الى ثوم، ما مشكلة، لكن انا عافيت بك، انا عافيت بك خلاص كذا. انت ميت يا حبيبي. Gods are with me. Okay، انا ما اعرف ايش قلتي راجي، ولكن ما مشكلة، انا بمشيش هذا المرة. انزين يا اخوان، الحديقة جميلة بصراحة. Another vision of her past. Okay، a vision of the past. Unlock the memory. بس بنسوي هذا اللغز. Okay، اتوقع يا اخوان هذا لازم نجيبه هنا، الراس نجيبه هنا. حلو، okay، بعدها نجيب الجسم هنا. زين، ونجيب نفس الحالة ايوه، ونجيب اليد هذا الصوب. Look, و Didi. That's it my friend. I'm walking. وكذا حلينا اللغز يا اخوان. Careful. Golu! كيف اقولوا؟ Okay، وين نروح الحين؟ نروح هنا. لحد الحين يا اخوان ما حصلنا على قوله، شفناه في ذاك العربة ودخلوا داخل هذا المبنى وبعدنا ما حصلنا يا جماعة. فهذا قوله لازم انا اسمه ذاك كلمة مرة ثانية ما يطلع برا من دون ما يستأذن. Okay انزين، شكل الطريق هنا يا اخوان. يا اخوان والله خلوني اروح، كنت بروح هنا. يا كيف؟ ويش رايكم؟ لحظة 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 لحظة، ابلع. ايوه كذا بس، ايوه هذا ضربة جديدة يا اخو، ضربة جديدة يا حبيبي. ايش رايك بالضربة جديدة؟ انا اقول لك، انا عارف ادبك. لحظة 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 لحظة. Okay، حتى انا عارف كيف انشح، حتى انا عارف كيف انشح. ايوه، حتى انا عارف انشح. ما عجبنك الحين. كنت باغي تسوي لي حركة اللي هو مال المصارعة، ولكن ما يمشي معي هذا الحركات، ما يمشي. ابلع. كيف تبخرت؟ ان شاء الله ما ترجع. هذا ويش؟ هذا ويش؟ ايش معناته؟ ما فهمت ايش معناته. انا بروح هنا، بروح هنا يا جماعة. خلونا نشوف لا لا، كنت بطيح والله. هذا ويش؟ شيء وارد هنا. انزين okay. هذا ما ثاني هذا الشيء. وش بنحرك اللي فوق يا اخوان؟ انزين بنقرب نحرك اللي فوق. ايوه كذا. انزين وبعدين بنزل هذا. بيكون كذا اتوقع. حلو. وبعدين بحرك هذا. انزين وبعدين بنحرك هذا اخر واحد. Voila يا اخوان، voila. ممتاز. Okay، من هذا؟ من انتو؟ هذول هم اللي بمطرقه يا اخوان. What was their purpose? شكلها هذا هي اللي اسمها ذيك اللي اختطفت جولو، هي ذي الحرمه. اقول لك رجع قوله زين، رجع قوله لاني انا ما فاضي. Utterly ruthless, Okay. and the very heavens were at risk. Heaven of at risk. انزين خلاص قومي، بسش خلاص قومي، عندنا مشوار ترى. ايوه خلا خلينا نروح. صح، يقولي انتظرنا. انزين اتوقع الحين الطريق بيكون من هنا، لان ذيك الساعة كان مسكر بالضبط. نروح هنا ونروح هنا. شكله لازم نتسلق هذا المبنى يا جماعة على اساس ندخلها. انزين اسمه ليش غيروا ال soundtrack يا خان؟ That such a child ليش غيروا ال soundtrack؟ of such a bloodline at exactly the time that is needed. شكله الحين يا اخوان بندخل Who can داخل المبنى. اتوقع الحين بندخل. such things come about? هذا ويش؟ See, هذا ويش؟ they have انا ما فهمت وش هذا، ولكن انا بكمل طريقي يا اخوان. matters to us. انا ما فهمت وش هنا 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 طريق هنا. I'm Adi Okay. Parashakti, ايوه the absolute reality. انزين She told us absolute that she reality ما اعرف انا. Eternal. خلينا نركز. To Brahma, الرجاء. she gave the role of creator انزين بعدين and set the wise Saraswati, هنا فوق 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 the primeval فوق هنا. sound, as his consort. هنا بيكون هنا الطريق يا جماعة بيكون They would create هنا الطريق للدخول إلى هذا المبنى يا جماعة. to Okay. myself. She assigned the role of preserver هذا كم طابق هذا المبنى يا جماعة؟ in all كم طابق هذا المبنى؟ full incarnations. انزين وبعدين Lakshmi as my consort, بنقحم هنا. so that prosperity and wealth would be at my انزين وبعدين هنا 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 يا جماعة، هنا المدخل. لا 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 كنت بطيح. اروح هنا بالضبط. انزين هذا معناته ان احنا دخلنا داخل ولا كيف ده؟ ايوه دخلنا يا اخوان، اتوقع دخلنا، اتوقع دخلنا يا جماعة الخير. يفضل ننهي هذا الفيديو في هذا المكان يا جماعة، فلا تقصروا معنا في ال like وال share والاشتراك يا جماعة الخير. كان معكم عادل من قناة انثوني جيمنج، ملتقانا ان شاء الله في الفيديو القادم. سلام.